ايه ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ معاكم سوبرمان جيمر. النهارده يا شباب هنلعب جيم ببجي حماس، ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. يلا ستارت. يلا عايزين نخش الجيم. متنسوش تعملوا لايك بقى يا جماعه، ماشي؟ ورجعنا لكم. اول ما دخلنا ننزل بقى المدينه الثلجيه. ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. والجماعة لسه منزل فيديو فورت بالسكنات الجديدة اللي ادت الفورتنايت، اديتها لنا كلنا اصلا. اعتقد كل فورتنايت، كل لاعبين فورتنايت خدوها. فما تنسوش تخشوا بقى وتعملوا لايك وتتفرجوا على الفيديو وتقولوا عجبكم ولا لا في الكومنتات لايك في الفيديو. وبرضو دي اعتقد اول جيم ببجي هنلعبه مع بعض، فلو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. الموبايل معلق بلاك ليك، مش عارف ليه. معلش يا رجاله، مغير التحكمات فهتلاقوني ايه يعني بقالي كتير مغير التحكمات، ف لسه ما تعودتش عليها. حاطط البيك فوق مكان الضرب وكده، فايه ملخبط شويه. اعذروني عن اللخبطه دي. فين يا ابني؟ ما تطلعش منين يا ابن الكمبوره؟ ايه ده؟ ابن الكمبوره. ماشي يا كابتن. الموبايل معلق اوي، مش عارف ليه. انا بلعب على ايباد اصلا يعني، انا بلعب على ايباد 9 بس مش عارف في ايه. عشان ايباد 9 مش عارف ازاي بعمل له ريكورد، فمش عارف العب عليه. ما بعرفش اصور عليه واصور لكم فيديوهات عليه، بنزل فيديوهات هنا فمش عارف. نقدر من اولها باجي. مش خليني كده معايا في البيت. هتلاقي دلوقتي من ظهري وانا عارف حظي على فكرة. الموبايل ماله؟ موبايلي غالبا عشان سخن، مع اني بلعب والله 90 فريم 60 فريم. مش عارف اني جرب. انا مش عارف اني اعنق. لا الكمبورة، انتوا بتحبوا تغدروني كده ليه؟ اسكت من اللذين، مش هلحق. الحمد لله لحقت، لو كان سهل كان زمان ايه متبهدل. نتهدى يا رجالة في ايه؟ الناس ايه بتمتح مين؟ كده يا رجالة، رجالة رجالة بكلم صاحبي الروح.
محدش ياخد باللعب ده. ينق كده كلهم نق. انت فينك؟ موبايل معلق بشكل مش طبيعي. خد انت كمان. البوبي ولك لما تاخد السيرفر. انت فاهم عشان مش على كده عندك لي ايه. معلش يا جدعان، قعدت العب جبت شويه ناس كده بسيطه عشان ايه. لا فجاه واحده وش عليا ناس وما كنتش اعرف اصلا افتح لكم التصوير ده ازاي انا شايفهم، فمفيش اي وقت ان انا اعرف اصلا افتح لكم الكاميرا. ان انا عرفت اصلا اقتلهم واعرف افتح لكم تاني. فجبت شويه لوت حلوين والله من الفايت ده كويس. عاوزة ابدأ بقى ايه. انا بقى كمية الكيلات دي بس طارق الام راح في بص في ثانيتين. انت كمان على البوبي فين ده؟ انت فين يا ولي؟ حلو اوي 25 كيلو لغاية دلوقتي. انا حاسس ان حد رميت سكور.
عارف مين الجميل اللي ايديها قدامك؟ ها هي دي اصلا نقطة مش نقطة خالص، بس معلش يا جماعة. يلا ان شاء الله نكسب الجيم. طب والنبي انا مستخبي حتة اخرج يعني. شفت هناك. بصوا يا جماعة، حلو يا ابني. طب والله لا اجيبك لقطة عشان انت من اخرج يلا. نخليك تولع وتخرج. لا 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 لا. علوي ولك علوي و29 كيلو يا رجالة. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. والسلام.